بسم الله الرحمن الرحيم احييكم بتحيه الاسلام تحيه طيبه مباركه من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في اذاعتكم اذاعه معهد الوعي الاسلامي المالي في اثينات yang يانقي حيا بالعربيه وان seterusnya sidang pendengar ikin yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi Alias akan dibantu oleh pelajar saya Hana untuk sesi yang seterusnya insya Allah. Pada hari ini saya akan menggunakan istifham iaitu kata soalan daripada perkataan kaifa maknanya bagaimanakah. Hana akan membantu saya menggunakan perkataan ini insya Allah. Terima ya, kasih كيف تحصل على هذا العمل يا أستاذ؟ ما معنى كيف؟ بغي مناك تحصل كم ممبر ألي... على هذا العمل أكن بكرجاء إني نعم اسألني مرة أخرى كيف تحصل على هذا العمل يا أستاذ؟ أحصل على هذا العمل بعد النجاح في امتحان القبول معنى احصل على هذا العمل أَكَانَ بكر اني بعد النجاح معنى بعد النجاح في امتحان القبول في إختبارات القبول. نعم. مثلني مرة أخرى كيف تحصل على هذا العمل يا أستاذ؟ أحصل على هذا العمل بعد النجاح في امتحان القبول. ثم السؤال الثاني. كيف تسافر؟ Ila Indonesia Ya Ustaz Ma'ala kaifa tusafir Bagaimanakah Kamu bermusafir Ila Indonesia Ke Indonesia Nah, is'alini maratan Kaifa oh. Tusafiru Ila Indonesia Ya Ustaz Usafiru ila Indonesia Bilzahirah Makna ustadz, saya bermusafir ke Indonesia. Ke Indonesia? Dengan kapal terbang. Nah, Bagaimana? Tersafer ke Indonesia, ya Ustaz Tersafer ke Indonesia dengan kapal terbang. soalan ketiga. كيف تتصل بالأصدقاء خارج البلد يا أستاذ؟ معنى كيف؟ بغي مانيركا تتصل كم برهب بالأصدقاء دنان كوان كوان خارج البلد دي لور نجار نعم مرة أخرى كيف تتصل بالأصدقاء خارج البلد يا أستاذ؟ أتصل بهم بالبريد الإلكتروني، ما معنى أتصل؟ سيبرهب بهم دنين مريكا بالبريد الإلكتروني نعم، اسأليني مرة أخرى كيف تتصل بالأصدقاء خارج البلد يا أستاذ. أتصل بهم بالبريد الإلكتروني. ثم بعد ذلك سأطرح السؤال التالي. السؤال الأول كيف تحصلين على هذا العمل؟ ما مع معنى كيف؟ بجيب ماذا كا؟ تحصلين. كم من على هذا العمل أكن بكرجاء إني نعم أسألك مرة أخرى يا هنا كيف تحصلين على هذا العمل يا هنا أحصل هذا العمل بعد النجاح في مقابلة الشخصية ما معنى أحصل على هذا العمل Saya memperoleh akan pekerjaan ini an najah Maksudnya, an najah Selepas berjaya Fi Di dalam Al-muqabalah asyakhsiyah Maksudnya, al-muqabalah asyakhsiyah Temuduga Ya Saya tanya sekali lagi Bagaimana kita dapatkan kerja ini? يهنى. أحصل هذا العمل بعد النجاح في المقابلة الشخصية ثم السؤال الثاني كيف تسافرين إلى إندونيسيا كيف ما معناه هناك تسافرين كم مسافر إلى إندونيسيا إندونيسيا كيف تسافرين إلى إندونيسيا يا هنا أسافر إلى إندونيسيا بالسفينة ما معنى أسافر سيبر مسافر إلى إندونيسيا إندونيسيا بالسفينة ما معنى السفينة خبلو نعم كيف تسافرين إلى إندونيسيا يا هنا أسافر إلى إندونيسيا بالسفينة ثم السؤال الثالث كيف تتصلين بالأصدقاء خارج البلد معنى كيف معناك تتصلين كم برهبم؟ بالأصدقاء دعان كوان كوان خارج بلد. دي لور نجاري نعم كيف تتصلين بالأصدقاء خارج البلد يا هناك؟ أتصل بهم بالهاتف ما معنى أتصل بهم؟ سيه دنان مريكا بالهاتف دنان تليفون نعم أسألك مرة أخرى كيف تتصلين؟ bil asdiqai kharij al balad ya hana attasilu bihim bil hatif barakallahu fikum bi hadha intaha waqtul barnamij wa natrukukum fi riayatillah tabarak wa taala wa ila liqa untuk cadangan dan pandangan sila emailkan kepada arab@ikimfm.my wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jomlah kita berbahasa Arab. Jom belajar bahasa Arab.